يلا يا سيد شيل الرقم. يلا يا سيد حرك يا سيد يلا حرك الله يبارك. افتح المجال لغيرك افتح المجال لغيرك الله يبارك. يلا يا سيد يلا يا سيد استعجل افتح مجال غيرك الله يبارك استعجل استعجل يا سيد يلا يا شيخ بارك الله يسلمك ما في دعاء ترى حدي حدي حركة وزال حركة حركة وزال أكيد حركة شر والله بيسال حركة فوق حركة حركة سبحان الله.